بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ درود و سلام کے منفرد کتاب الفیۃ الصلوات علی فخر الموجودات کے حصہ چہارم کی قرأت کا شرف حاصل کرتے ہیں۔ السلام علیکہ یا رسول اللہ، السلام علیکہ یا نبی اللہ، السلام علیکہ یا حبیب اللہ، السلام علیکہ یا خیرت اللہ، السلام علیکہ یا صفوۃ اللہ، السلام علیکہ یا حجت اللہ، السلام علیکہ یا رحمت اللہ، السلام علیکہ یا نور اللہ، السلام علیکہ یا صاحب التاج واللواء، السلام علیکہ یا صاحب الصدق والصفاء، السلام علیکہ یا صاحب النطق والبہاء، السلام علیکہ یا صاحب المعراج والقربہ، السلام علیکہ یا صاحب الکوثر والشفاعہ، السلام علیکہ یا صاحب المنبر والدعوہ، السلام علیکہ یا مظہر الشریعۃ والطریقۃ، السلام علیکہ یا معدن الحقیقۃ والمعرفۃ، السلام علیکہ یا خاتم النبوۃ والرسالۃ، السلام علیکہ یا نبی المکی، السلام علیکہ یا نبی المدنی، السلام علیکہ یا نبی الہاشمی، السلام علیکہ یا نبی القرشی، السلام علیکہ یا نبی العربی، السلام علیکہ یا نبی الحرمی، السلام علیکہ یا نبی الابطحی، السلام علیکہ یا نبی التقی، السلام علیکہ یا نبی الذکی، السلام علیکہ یا نبی الوفی، السلام علیکہ یا نبی الحفی، السلام علیکہ یا نبی شفیع المذنبین، السلام علیکہ یا نبی قدوۃ المتقین، السلام علیکہ یا نبی امام المرسلین، السلام علیکہ یا نبی خاتم النبیین، السلام علیکہ یا نبی رسول رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد سید المرسلین، اللہم صلی علی محمد سید النبیین، اللہم صلی علی محمد سید المؤمنین، اللہم صلی علی محمد سید المسلمین، اللہم صلی علی محمد سید المتقین، اللہم صلی علی سیدنا محمد سید المشفقین، اللہم صلی علی سید محمد سید المنصفین، اللہم صلی علی محمد سید المنفقین، اللہم صلی علی محمد سید المنذرین، اللہم صلی علی محمد سید المنجین، اللہم صلی علی محمد سید المخلصین، اللہم صلی علی محمد سید المفلحین، اللہم صلی علی محمد سید المنیبین، اللہم صلی علی محمد سید المریحین، اللہم صلی علی محمد سید المقیمین، اللہم صلی علی سید المجیبین، اللہم صلی علی محمد سید المناعمین، اللہم صلی علی محمد سید المبشرین، اللہم صلی علی محمد سید المفسرین، اللہم صلی علی محمد سید المقربین، اللہم صلی علی محمد سید المحرضین، اللہم صلی علی محمد سید المفرحین، اللہم صلی علی محمد سید المبرہنین، اللہم صلی علی محمد سید المحبین، اللہم صلی علی محمد سید المبللین، اللہم صلی علی محمد سید المتعظمین، اللہم صلی علی محمد سید المبلغین، اللہم صلی علی محمد سید المؤمنین، اللہم صلی علی محمد سید المشافعین، اللہم صلی علی محمد سید المؤلفین، اللہم صلی علی محمد سید المؤدبین، اللہم صلی علی محمد سید المصدقین، اللہم صلی علی محمد سید الموحدین، اللہم صلی علی محمد سید المقدسین، اللہم صلی علی محمد سید المسبحین، اللہم صلی علی محمد سید المہللین، اللہم صلی علی محمد سید المحققین، اللہم صلی علی محمد سید المدققین، اللہم صلی علی محمد سید المرتلین، اللہم صلی علی محمد سید الممکنین، اللہم صلی علی محمد سید الممجدین، اللہم صلی علی محمد سید المتوسطین، اللہم صلی علی محمد سید المتقدمین، اللہم صلی علی محمد سید المتاخرین، اللہم صلی علی محمد سید المتعبدین، اللہم صلی علی محمد سید المتحدثین،
اللهم صل على محمد سيد المتطوعين. اللهم صل على محمد سيد المتوثمين. اللهم صل على محمد سيد المتبثمين. اللهم صل على محمد سيد المتبتلين. اللهم صل على محمد سيد المتوكلين. اللهم صل على محمد سيد المتحملين. اللهم صل على محمد سيد المتلمذين. اللهم صل على محمد سيد المتدثرين. اللهم صل على محمد سيد المتفكرين. اللهم صل على محمد سيد المتضرعين. اللهم صل على محمد سيد المتطهرين. اللهم صل على محمد سيد المطهرين. اللهم صل على محمد سيد المكرمين. اللهم صل على محمد سيد المتعظمين. اللهم صل على محمد سيد المبجلين. اللهم صل على محمد سيد المحلقين. اللهم صل على محمد سيد المقصرين. اللهم صل على محمد سيد المكبرين. اللهم صل على محمد سيد المصلين. اللهم صل على محمد سيد المكبرين. اللهم صل على محمد سيد الملحنين. اللهم صل على محمد سيد المهديين. اللهم صل على محمد سيد المتفاخرين. اللهم صل على محمد سيد المباركين. اللهم صل على محمد سيد المساكين. اللهم صل على محمد سيد المشتاقين. اللهم صل على محمد إلى لقاء رب العالمين. اللهم صل على محمد سيد المصافين. اللهم صل على محمد سيد المناذرين. اللهم صل على محمد سيد المسافرين. اللهم صل على محمد سيد المقاتلين. اللهم صل على محمد سيد المبارزين. اللهم صل على محمد سيد الممادحين. اللهم صل على محمد سيد المعاجين. اللهم صل على محمد سيد المناجين. اللهم صل على محمد سيد المنادين. اللهم صل على محمد سيد المجاهدين. اللهم صل على محمد سيد المعاهدين. اللهم صل على محمد سيد المربتين. اللهم صل على محمد سيد المحسنين. اللهم صل على محمد سيد المصفرين. اللهم صل على محمد سيد المظهرين. اللهم صل على محمد سيد المخبتين. اللهم صل على محمد سيد المنقنين. اللهم صل على محمد سيد المهلمين. اللهم صل على محمد سيد المرشدين. اللهم صل على محمد سيد المجتهدين. اللهم صل على محمد سيد المستغفرين. اللهم صل على محمد سيد المستبشرين. اللهم صل على محمد سيد المستمعين. اللهم صل على محمد سيد المقتبسين. اللهم صل على محمد سيد المقبولين. اللهم صل على محمد سيد المحبوبين. اللهم صل على محمد سيد المطلوبين. اللهم صل على محمد سيد المطبولين. اللهم صل على محمد سيد المسؤولين. اللهم صل على محمد سيد المأمولين. اللهم صل على محمد سيد الألفين. اللهم صل على محمد سيد المألوفين. اللهم صل على محمد سيد المرحومين. اللهم صل على محمد سيد المغفورين. اللهم صل على محمد سيد المنصورين. اللهم صل على محمد سيد المشهورين. اللهم صل على محمد سيد المسرورين. اللهم صل على محمد سيد المحزونين. اللهم صل على محمد سيد المقصودين. اللهم صل على محمد سيد المعصومين. اللهم صل على محمد سيد المحفوظين. اللهم صل على محمد سيد المسعودين. اللهم صل على محمد سيد المشهودين. اللهم صل على محمد سيد الأوابين. اللهم صل على محمد سيد التوابين. اللهم صل على محمد سيد الثوابين. اللهم صل على محمد سيد القوامين. اللهم صل على محمد سيد الأواهين. اللهم صل على محمد سيد العالمين. اللهم صل على محمد سيد العالمين. اللهم صل على محمد سيد العابدين. اللهم صل على محمد سيد العاشقين. اللهم صل على محمد سيد العارفين. اللهم صل على محمد سيد العاقلين. اللهم صل على محمد سيد العاملين. اللهم صل على محمد سيد العادلين. اللهم صل على محمد سيد العاطفين. اللهم صل على محمد سيد العاكفين. اللهم صل على محمد سيد العافين. اللهم صل على محمد سيد الذاكرين. اللهم صل على محمد
سيد الشاكرين. اللهم صل على محمد سيد الظاهرين. اللهم صل على محمد سيد الطاهرين. اللهم صل على محمد سيد الناصرين. اللهم صل على محمد سيد الناصحين. اللهم صل على محمد سيد النافعين. اللهم صل على محمد سيد الناطقين. اللهم صل على محمد سيد الناقلين. اللهم صل على محمد سيد القانعين. اللهم صل على محمد سيد القانتين. اللهم صل على محمد سيد القاسمين. اللهم صل على محمد سيد القاهرين. اللهم صل على محمد سيد القائمين. اللهم صل على محمد سيد القارئين. اللهم صل على محمد سيد الراكعين. اللهم صل على محمد سيد الساجدين. اللهم صل على محمد سيد القاعين. اللهم صل على محمد سيد الزاهدين. اللهم صل على محمد سيد الحامدين. اللهم صل على محمد سيد الصادقين. اللهم صل على محمد سيد الصديقين. اللهم صل على محمد سيد الشاهدين. اللهم صل على محمد سيد الراشدين. اللهم صل على محمد سيد الهادين. اللهم صل على محمد سيد المهتدين. اللهم صل على محمد سيد الفائزين. اللهم صل على محمد سيد الفائقين. اللهم صل على محمد سيد الفاتحين. اللهم صل على محمد سيد الفارقين. اللهم صل على محمد سيد الفاصلين. اللهم صل على محمد سيد الباذلين. اللهم صل على محمد سيد الحافظين. اللهم صل على محمد سيد الحالفين. اللهم صل على محمد سيد الصالحين. اللهم صل على محمد سيد السالكين. اللهم صل على محمد سيد الطالبين. اللهم صل على محمد سيد السابقين. اللهم صل على محمد سيد السائمين. اللهم صل على محمد سيد السائحين. اللهم صل على محمد سيد الطائفين. اللهم صل على محمد سيد الربانيين. اللهم صل على محمد سيد النادمين. اللهم صل على محمد سيد التائبين. اللهم صل على محمد سيد الباكين. اللهم صل على محمد سيد الخاشعين. اللهم صل على محمد سيد الخاضعين. اللهم صل على محمد سيد الخائفين. اللهم صل على محمد سيد الجائعين. اللهم صل على محمد سيد الشافعين. اللهم صل على محمد سيد الراغبين. اللهم صل على محمد سيد الراجين. اللهم صل على محمد سيد الناجين. اللهم صل على محمد سيد الراضين. اللهم صل على محمد سيد الذاكين. اللهم صل على محمد سيد الرؤوفين. اللهم صل على محمد سيد البارين. اللهم صل على محمد سيد الواسلين. اللهم صل على محمد سيد الواصفين. اللهم صل على محمد سيد الواقفين. اللهم صل على محمد سيد الوارثين. اللهم صل على محمد سيد الواعظين. اللهم صل على محمد سيد الراعين. اللهم صل على محمد سيد الآمرين. اللهم صل على محمد سيد الناهين. اللهم صل على محمد سيد الأولين. اللهم صل على محمد سيد الآخرين. اللهم صل على محمد سيد الآمنين. اللهم صل على محمد سيد الأمينين. اللهم صل على محمد سيد الأجودين. اللهم صل على محمد سيد أفينا. اللهم صل على محمد سيد الأملحين. اللهم صل على محمد سيد الأصلحين. اللهم صل على محمد سيد الأعقلين. اللهم صل على محمد سيد الأعدلين. اللهم صل على محمد سيد الأفضلين. اللهم صل على محمد سيد الأقربين. اللهم صل على محمد سيد الأطهرين. اللهم صل على محمد سيد الأفضحين. اللهم صل على محمد سيد الأفقهين. اللهم صل على محمد سيد الأسجعين. اللهم صل على محمد سيد الأظهرين. اللهم صل على محمد سيد الأذهدين. اللهم صل على محمد سيد الأصدقين. اللهم صل على سيد الأرشدين. اللهم صل على محمد سيد الألطفين. اللهم صل على محمد سيد الأنجبين. اللهم صل على محمد سيد الأنورين. اللهم صل على محمد سيد الأكرمين. اللهم صل على محمد سيد الأورعين. اللهم صل على محمد سيد الأشرفين. اللهم صل على محمد سيد الأنبياء. اللهم صل على محمد سيد الأصفياء. اللهم صل على محمد سيد الأتقياء. اللهم صل على محمد سيد الأولياء.